عبدلي شو باش نوريكم déjà الجمهور اللي جا déjà قبل ساعة ونص العرض. خاطر ما نجمش نوري وجهي هاي big time. من بعد نعدي لكم séquence من المسرح بيدو كي نبدا نلعب big time باش تلعب déjà لعب. حكايات معينة اللي هو باش نتحارب انا وياه وك العقلية اللي نحارب فيها حياتي الكل، وسكتشوات على التبع المواطن، خاطر هو الدرج الاولاني باش يحس روحه والي، والدرج الاولاني باش يخزر روحه، وبعد باش ينسى باش يندمج معايا في المسرحية ويضحك. ديما تستدعاهم وما يجيوش، ما فاديتش من الاستدعاءات. استدعيت الباجي عمناول والغنوشي ما جاو، استدعيتهم السنة ما نعرفش كان جايين ولا مازالت سويعه ونص. تنشوف انا ما نتصورهمش يجيو. هي علاش ما تمشي لهمش؟ لا عمري ما مشيت لحتى حصر وحتى واحد اللي حاجته بيا يجيني هو المصري، عمري ما مشيت لحتى رئيس وحتى وزير وحتى واحد. ممكن وزير ولا كان رئيس كان نوليو صحاب، نولي نمشي له لدارو humainement كمواطن مش كوزير وكرئيس، وهو يجيني لداري. حاضر في لسانه. هذا مزوان مزوان. خلي عندك لسان. تكنيك. فما زوز في لسان، واحدة منا واحدة منا. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. باش نلحق البروجيكتور لازم تشتغل عليه. الوسط ولا We'll be right back. اعطيني شوية جو على الجمهور باش نراو، ما يقولوش يكذب فلان ولا حاجة. رزقوني هبطها سالمه. هاني جاي رزقوني خلنا برشا، هاني جاي مرات برشا حاجات. أو حاضر يا حضروا رواحكم. والله مش عارف مش اكرام فوق مش ها؟ كفاية كان يمشي كفاية البرة معبيه. اي كم spectacle جاي نخرج نلعب البرة. شيرين عاد شيرين، شيرين معناها مرتين شر مساتي يلا هذاك يضحك، نتكلم ما نتكلمش يضحك. L'écran c'est ça بربي كان فما écran شعلونا يا l'équipe technique، شعلوا لهم écran، جيبوا لهم des tablettes، حلوا لهم انترنت، اعطيهم ويفي، جيبوا لهم كل واحد ياغورت قلوب، اللي يشرب اعطيهم، اللي يشرب تحت الطاولة. زطله سايبوا لنا الزطله يا الباشا، سايب لهم الزطله. اللي يحب يزرق يجينا من هنا. يا حاجة انت زاد دبري راسك، اعمل بخور، اعمل حاجة، كل شيء. انت تخدم على الباجي ظهرني فيك، ظهرك المكبوس والله تخدم على الباجي، مستشار الباجي. واحسن لو كما قالش ليه ريت ولابس الازرق في ال contrôleur نتاع car. في البقلاوه نحشيه، وفي الكعك الورقة نحشيه، وفي المقروض نحشيه، وفي الفلفل المحشي نحشيه، في كل شيء حاشينه. في القراية حاشينه، في الخدمة حاشينه، في بعضنا حاشينه، في الحكومة حاشينه. من الاخر نحن شعب حاشية، ça va هكا ولا غالب اخر عامك. ونبهت عليك يا حاج، استغفري ربي وقع. في امريكا فرنسا تقول له j'ai 46 ans، تقول لك tu fais très jeune، bravo comment tu as fait. في تونس سخطك شير. moral ك في كل شيء يقسموه لك. نحن عام 80 عام 90 متنا بالغريبه، لكن ال génération تاعي تعرف صار لهم. هو عام 80 لا فما برشا يقول لك كانت الدنيا خير، يكذبوا علينا، كانت عندنا تلفزه noir et blanc في تونس وحماس هكا ولا كانت خير لحد شيء. يكذبوا كوالدينا يحبوا يطيحونا وين خير، الجمل كان في تونس عندنا. كان عاد تحكي على الجمل توحشت الجمل كانت خير، ما كان فما شيء. امك قبل ومماتك ما كانوش salon de thé وقعده وسهريه وسينما ومسرح، لا يا صاحبي. امك كامل حزامها ياكل فيها، تستنى في قداش يجيو العروسات باش تشطح. وعاد يستدعوا امك فقيرة مسكينه يقول لها اجي العرس وما تجيبيش الهم معاك. شكون الهم؟ نحن ولاد الفقراء اسمنا الهم. ولاد الاغنياء اسمهم les enfants. ريت محل اسمهم les enfants يطلع ثقة في النفس، انت اسمك الهم. كي تكبر تترقى يولي اسمك السخط. راكم تسمعوا نفس المسرحية راهو تتقوى في رزق. Merci I love you. حماية وبوليسيه ما تضحكوش، تخدموا على روحكم. كل حاجة بلاصتها. يوسف رقد، يوسف طب bon حال الشباب التونسي sérieusement قبل ما توفى حكاية كلثوم بجاه ربي، بجاه ربي فما حاجات مادام نحن اكبر منكم عملنا حاجات باش الدنيا تتطور. الغلطات اللي غلطناهم نحن و génération قبل علاش تعاودوا فيهم؟ علاش؟ سهلة ياسر، نهار ال rendez-vous من غدوه البس الكلسون message Calvin Klein، تقوم من 6 بتاع الصباح تتحجم في ضبابتك وتدوش اعملها، تعاود تدوش مرة اخرى ما عندكش ثقة في ريحه ضبابتك اعملها، تترينا اول مرة قدام ال glace مذرحه ما عملها ميسالش، تعاود تلبس الكلسون وتعمل هكا فازات ميسالش. فما حاجة بربي لا عاد تعملها. قبل ما يخرج بربع ساعة يلبس اللبس الكل، يجبد ال caleçon. برفن في ال caleçon. ودي فما شكون حتى يحط القوارص. لاباس؟ وصدقوني البنات من الاول تفرهد من بعد تشوي 30 secondes بعد وننصحك يا بيه ما تعبش، تفوت لك ما تعبش. هادي ما تكون يخرج هكا جمعة كاملة عادي هكا. وجماعة حومك الكبار يفيقوا بيه راه. قلنا لك ما تعملش يا كلب، مش حال. بربي شو يقصد الشعب، شو يقصد الشباب في تونس نهارتها كي يعمل شوية برفان؟ معناها نهار السبت شوية يسلموا عليكم الغادي العباد. نعرف برشا ولاد فدوا قالوا لي بدل بدل يزيدها. لا الاخرانية، الاخرانية ولا الاخرانية، لاني والله عندي 4 سوايع على ال caleçon نجموا نقعدوا نحكيو ونضحك. الاخرانية خاطر انا فيها هذه. تمك ال caleçon هذاك داليا باش نقول لك، تمك ال caleçon هذاك في l'adolescence نتاعنا 12 14 16 سنة. هو l'adolescence الراجل كي يكبر l'adolescence مش كي المراة، المراة دوب ما تولي adolescente تولي مراة عندها les formes ولاو يحترموها الناس، يقول لك ولات مراة خليها رايزه. الراجل لا، دوب ما يولي adolescent لازم يخرج الحومه يعمل عركة باش يثبت لي هو راجل. ديما اول عركة ناكلو تريحه، تروح تخرب امك شبيك حد شيء. donc شكون يبقى لنا باش تبربوا عليهم ونثبتوا رجوليتنا؟ امك واختك. يقوم لهم فك القايله بال caleçon مايل وبدنه الكل مايل كي التل، ويحب يوري اللي هو راجل، كعبتين الزغب طلعوا له هنا ويدير في ال caleçon. اول ما يلقى اخته يمشي لها هذيك باش يثبت عليها رجوليته. سكر يا فمك ما نرقدوك، سكر يا فمك لا نكسروه لك. يا بيقول لي بنتك تبعتني يا وانا حليت، قلت لك وين حلابه؟ امك واختك باهتين فيك، وليت لهم راجل عاملين التالي مازالوا يبدلوا لك في ال couche. لازمك امك تجبد الكسرونه تقول لك والله تنعتي لامك على قبك بالكسرونه تنوريك، وليت انا راجل كان تحك في البغبشه. يا امي قلت لك ابعدين، لكن فما ربي قايد في العفر، انت مسيب على امك وابوك ما يحكم فيك حتى. يخرج بوك من البيت الاخرى كان مقيل فاتح، بوك باش يهدك، يخرج بوك عنده caleçon اقوى من caleçon ك. ثم caleçon اقوى من caleçon ك، caleçon بوك يا صاحبي presque نفس ال caleçon اما متطور 33 10، نفس ال caleçon بالمكاتب اما كان ساقيه طويل، تذكروه؟ قول قرطاس تاع قلوب، قول باك وقطاني عايش معاكم في الدار. لكن بوك يستغلوا ال caleçon، فما خبره مش كيف كنتي حتى تديك تتفزع، بوك المكاتب يستغلوا، حط فيهم وراق الدار، الصداق، فاتح الدار، سبحه منفى، والشهريه من لوطه. تقول انت علاه فيها حكمه هذه، باش كي امك تكسر عليه مصروف تقول له اعطيني نصف اجبدي. نعرف قلت لك يا حاجة جرست يا مساس كيف اعملي عمره من بعد. بلاي نحب نقدم تحية خاصة خاطر بالحق اليوم كرتاج هذايا يحلم به اي فنان، وعندي مجموعة من الناس اصحابي برشا جاوا ولاد حومتي تحية خاصة لهم، وعندي عائلتي ونسابي هنا ربي يفضلهم، وخاصة انا خاطر برشا يسخيلوني من ننكر جميل حاجة. عندي اصحابي فنانين مش على خاطرهم معروفين ولا مش معروفين، تربينا مع بعضنا. نحب نقول محمد علي بن جمعه يتفضل بحذايا هنا، تحية خاصة ليه. اطلع اطلع نقز اطلع تصرف كرتاج نتاعك. محمد الجبالي، ما نعرفش دليل نهدي كان جاء، دليل نهدي خويا وعشيري وصاحبي، معز الكديري. وينهم عبد الاولاد؟ امشي. معز الكديري تحية خاصة ليه. دليل شادي العرفاوي، Un tonnerre d'applaudissements à Lassina Abdallah. بالك بوك مغني؟ وذايا بربي شنو هذا؟ عليه تو واحد عنده اصحابه هكا ما يسالش وهذا. تعرف مرة اش عملت سيدي العرفاوي كي يتعب يولي ابهم من الرجال. sérieusement والله وراس ولدي تحكي لهم في فمي تحب تبوسني؟ لا خلينا نحكي لهم انا. نصوروا قاعدين نحن نستناو كمال تواتي وانا وهو وكاميرا غادي. حب يعرف روحه وين موجود بالضبط في الكاميرا. اش عمل؟ خلانا مشى والله ليبيا تخش كليكا هذوما ما بارك هذوما تربينا مع بعضنا. الشادي هو من الاوائل اللي كتب معايا Made in Tunisia الاولى والمخرج نتاعي الاولاني، معز زاده الكبيري، دالي صاحبي وخويا وتعاركنا برشا مرات ومازلنا باش نتعاركوا ان شاء الله. نكرو هكا دالي. محمد الجبالي اكثر واحد متربي فينا، وعنده نحن تو الفنانين مهبله نسبوا ونقول كلام زايد في الشارع، ما يهمنيش هكاك انا غالب سبحان ربي. محمد الجبالي هو وقتها معروف برشا وانا مازلت نحوس معاه في كارفور، نحوس معاه نحوسوا معاه وانا كنت كلمة كلمتين نقول كلمة زايدة، العباد اللي يزي العباد تخزرنا، كلمة كلمتين نقول تيت العباد تخزرنا. بعد كي وصلنا الكاسه المون فد قال لي 10 كلمات زايدين ما عادش تقول كلام الزايد. تيت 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 علاش تقول كلام زايد؟ كاسية عملت هكا، قلت لها قلت له مش متربيه. تحية خاصة لولاد نورتوني، merci beaucoup. سالفي جبالي كان تاح ال rythme اطلع غني. شادي والله البنات اللي غاديك عجبوني باش نهدي لكم شادي جمعه عندكم في الدار. يسكن في الفريجيدير ما عادش يبعد عليها. voilà ترى ولا زين. لكن في هذا الكل تحبوا ولا تكرهوا برشا يقول لك لطفي العبدلي يحكي لنا على الثورة ما شفنا منها كان هم ولوسخ واحد c'est vrai، لكن شفنا حاجات اخرين. قدر تونس في العالم واللي ما سافرش ما يعرفش قدر تونس، طلع هكا. شكون كان يجينا؟ كان يجيونا 4 فرنسيس مكملين وثنين، واحد يجيونا بلاش فلوس، يجيونا logé nourri blanchi violé. حتى الرجال يروحوا حبلة، الله اعلم كيفاش. واحد قال راجل، اش يهمك فينا راجل مش راجل، باش تروح حبلة خدمتنا. غادي قبل لك انا كنت نخرج العالم تعرفوني نحب بلادي، نحب نتفزع كي الفنانين الكل، نحشم قبل الدكتاتورية. وهنا مش فما ساعة كان فما بلدان ما يسمعوش بها جملة واحدة. جابوني مرة عرضني في كاس ال asiatique، يقول جابوني معناها راهو كل عينيهم هكا مجبجين، هذوك رد بالكم منهم، déjà عينيهم ما تحلتش يحكموا في العالم. كانت تحل عينيهم شوفوا شو يعملوا. الرجال الكبار تقول لك حلال العينين مش باهي، عرفتهم على شكون يحكيوا، عاد فقط. مرة جابوني قال لي where you come from؟ قلت له Tunisia، قال لي اندونيسيا. قلت له Tunisia، قال لي اندونيسيا. قلت له هذيك هي مش عرفت نحرش. شنو بس؟ اي تم بعد نحلوه حط حب بعد. مع ال musique. عجبك الجو ماك باهي. À bientôt. À bientôt. باهي. ماشي مروح انت؟ 1307 ال producteur قال لي 1307 عروض، c'est énorme. تونس درناها وصلنا حتى لامريكا ورجعنا. C'est vrai نجم نخدم حتى مطلوب حتى 2020، نخدم في 2025، نخدم بنفس العرض وناجح وكي. وكرتاج officiellement عملته مرتين، عملته 4 مرات. اول عام 2009 عملنا كرتاج، كيف كيف نزلت one man show مش معروف 10 عرض من بقى العرض ده تعرفت. هاي وينكم هاي؟ دخلوا محطة خي يحب الصغير. هاي صغيرات. عندي انا. انت لا، انت لا. انا ليه؟ كبشت فيا انا ليه؟ سكر الباب. هاي هاي. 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 يقعد.